السلام عليكم البنات، كنجدد بكم الترحاب. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غنشوفوا استعدادات للعيد، ومن اهمها البغرير اللي كيكون حاضر في الموائد المغربيه. نحاولوا ننوعوا ونشكلوا. اليوم غنشوفوه بالشوكولا بالاضافه للصلصه ديال الشوكولا، والاخر ان شاء الله اللي غنشوفوه عادي، ولكن هذا البغرير غيكون ان شاء الله بدقيق القمح الكامل باضافه البيض. يعني واحد البغرير اللي تستاهلوه يكون في المائده ديالكم ديال العيد. ولكن اللي ما كيصدق لهاش البغرير غنعطيكم اقتراح اخر اللي هو البانكيك، اللي كيبقى سهل وسريع في اخر دقيقه تحضريه. وخليكم معايا وغنبداو على بركه الله بالبغرير ان شاء الله، اللي كنتمنى انه ينجح لكم، لان المقادير مضبوطه ولو يعني تكوني عمرك ما حضرتيه. عندي هنا غادي ندخل فيه البيض. البيض كيبقى اختياري، ولكن انا بغيت نغني هذا البغرير اكثر، وغادي نخدمو بالماء ديال الجبن. حنا خدمنا يعني بالماء ديال الجبن الفطائر، خدمنا البيتزا، خدمنا بزاف ديال التحضيرات. علاش لا نحضروا به حتى البغرير؟ وبطبيعه الحال الا ما عندكمش غديروا الماء دافي، ما يكونش سخون بزاف، غير دافي. عندي كاس ديال، عندي نبدا لكم. انا كنخدم وانا كنقولوا المقادير، وغنخلي لكم المقادير في صندوق الوصف ان شاء الله. عندي بيضه غادي نضيف عليها هذا الكاس هذا الماء ديال الجبن اللي كنصفيو من الجبن. الا ما عندكمش كنأكد ديروا غير الماء دافي. عندي الخميره واحد المعلقه كبيره، عندي معلقه ديال السكر سنيده. غادي نخدم هاد المكونات، ما غنديرش الملحه كما شفتوا، تنديرها مع السميده. نخدم البيض مع الماء ولا الماء ديال الجبن، وغادي نكه هاد البغرير ديالي بواحد المعلقه ديال الماء زهر كما قلت لكم باش يليق بالمائده ديال العيد ديالنا. صافي غادي نخدم. غادي نضيف كاس اخر. في المجموع غيخصني 4 ديال الكيسان، 4 الكيسان ديال الماء دافي، ولا هذا الماء ديال الجبن. عرفتي البنات هذا الماء ديال الجبن راه الا جربتوه ما ترجعوش تستغناو عليه في المخبوزات ديالكم. غادي ندير الكاس الاول ديال السميده، درت 4 الكيسان ديال الماء بحال اللي شفتوا. غندير الكاس الاول والكاس الثاني، وغادي ندير كاس ديال دقيق القمح الكامل. هنا غادي ندير واحد 2 معالق عامرين مزيان ديال النشا ولا مايزينا. اللي ما عندهاش ممكن تعوضون بالدقيق الابيض، ولكن بالنشا بطبيعه الحال كيجي خفيف. هذا هو الكاس اللي قلت لكم ديال دقيق القمح الكامل بالنخاله ديالو، ما مغربل ما والو، غير هو النوع اللي يكون مطحون مزيان. غنعاود نخدم وغنزيد باقي. غادي نزيد كاس ديال السميده. وفي هذا الاثناء عاد غادي ندير الملحه. انا ما كنديرش الخميره ديال الكيماويه، هذه راه الملحه البنات اللي درت. الا عجنتوه بالماء عادي غادي ديروا واحد المعلقه ديال الخل. الكاس الثالث ديال السميده غنضيفوه بالتدريج على حسب يعني الكثافه ولا الامتصاص عفوا ديال السميده ديالكم وديال دقيق القمح. وبالنسبه للحجم ديال البيضه انا بقيت كنزيد هذاك الكاس الثالث ديال السميده شويه بشويه، ما تسرعوش في الاضافه ديالو. قسمت الخليط على 2، النص غندير له هذه الشوكولا نوار الكاكاو، والنص غنخليه عادي غير بالنكهه ديال المزهر. ومن بعد ما خمر البغرير ديالي صافي درت المقله. بطبيعه الحال المقله اللي تكون خاصه بطيب البغرير، وبديت كنطيبو عادي. ضروري البنات هاد الحركه هذه اننا منين نبغيو نطيبو نخلطو، باش لان الماء كيهبط لتحت والسميده كتطلع. نتوما كتعرفوا يعني نخلطوه باش ينسجم. صافي ما نديروش الشغلات بزاف. شوفوا هذه الاولى اللي طيبت كيفاش جات، كيجي زوين البنات بهذاك البيض اللي درنا له بدقيق القمح الكامل. ما كيجيش الاستيك، ما فيهش الدقيق الابيض، ما فيهش الخميره الكيماويه. يعني واحد بغرير اللي غير جربوها البنات كيجي غزال. هنا كملت هذاك اللي ما فيهش الكاكاو، ودابا غنبدا نطيب هذا وهذا اللي فيه الكاكاو، باش يعني نزينوا المائده ديالنا اكثر ونعطيو اختيارات والوليدات كيعجبهم. سيرتو انني غنرافقوا بواحد الصلصه ديال الشوكولا، غنشوفوها حتى هي سهله. شوفوا البغريره البنات كيفاش داير، ناجح وغزال وخفيف. شوفوا كنتمنى ينجح لكم وتجربوه يكون في المائده ديالكم د العيد. بالنسبه لصلصه الشوكولا غادي بغيتو مثلا ديروا دانيت غيجيكم ساهل. عندكم الشوكولا ديال الدهن بحالي انا، خديت الشوكولا ديال الدهن
يعني النوتيلا، وغادي نزيد عليها الحليب غير شويه، ما تسرعوش في الاضافه ديال الحليب. نتوما كتضيفوا الحليب غير بارد عادي، وانتوما كتخدموا حتى كتنسجم. هاد الصلصه دي كتجيني انا سهله، يعني كنرافق بها بزاف، كنرافق بها لي كريب لي بانكيك بزاف. صافي حتى نحصل على الكثافه اللي بغيت، واش خفيفه ولا ثقيله بحال هكا مزيانه. حسن ما ندهن بالنوتيلا مباشره، يعني كتكون قاصحه وهكا كتبقى يعني اقتصاديه اننا كنخفوها شويه. شوفوا الشكل ديالها كي داير. وفي هذه الاثناء كملت الكميه ديال البغرير كامله اللي عندي. غادي نرافقو بالزبده بلديه، بالجبن، بصلصه الشوكولا السريعه والسهله اللي حضرنا، بطبيعه الحال العسل وزيت الزيتون. هذه التشكيله كامله كتواتى غزاله مع البغرير، سيرتو انه فيه الزرع. غادي يجي مع زيت الزيتون البنات، انا كيعجبني، والزيت البلديه. وهذا هو الشكل النهائي ديال البغرير ديالي. شوفوا الشكل كيفاش داير، روعه البنات، ناجح. ديك الكاس ديال الدقيق القمح الكامل شنقول لكم كيعطي فيه واحد العضه شباعيه بحال اللي كنقولوا. كنتمنى تجربوه، يكون حاضر في المائده ديالكم ديال العيد، وتعتمدوا هذه الوصفه هذه. غنخلي لكم المقادير في صندوق الوصف، اللي نوصيكم انكم ما تسرعوش في الاضافه ديال الكاس الثالث ديال السميده، لان كنعرفوا السميده كتشرب. وبهذا الشكل غنقدموه باش المائده ديالي تكون راقيه اكثر. هذا اللي فيه الكاكاو غندهنوه بهاد صلصه الشوكولا كما شفنا، اللي كتبقى سهله وسريعه في التحضير. بامكانكم تعوضوها بعلبه ديال دانيت تدهنوا بها، ديروا مكسرات مثلا باش تكون المائده ديالكم راقيه اكثر. الجبن البنات والعسل تا هو كيجي زوين، وبطبيعه الحال عاوتاني الزبده والعسل ولا زيت الزيتون والعسل. كان هذا هو البغرير ديالنا. كنتمنى يكون نال اعجابكم، وتكونوا ديما متميزين باختيار المطبخ البسيط. وفي هذه الاثناء غنشوفوا البديل اللي ما كينجحلهاش ولا اللي ما عندهاش الوقت باش تحضر البغرير. غنعطيكم اقتراح ديال بانكيك اللي كيبقى تقريبا بحال البغرير، ولكن هو سريع وما فيهش شي تقنيه. عندي هنا قشره ديال الليمون الحامض اللي حكيتها، جوج ديال البيضات، جوج ولا 3 المعالق ديال السكر سنيده حسب الذوق. هذا ما كيخمر ما حتى شي حاجه، يعني سور بلاص، غير كتخدميه كتسخني المقله الا ما عندكش الوقت حتى للصباح كاع وكيوجد. غادي نخدم غير واحد شويه هكا حتى ينسجم لي السكر مع البيض ونحس به داب. غادي ندير جوج كيسان ديال الحليب غير عادي، واخا يكون بارد ماشي مشكل. كما قلت لكم هذا ما كيخمر ما حتى شي حاجه. غادي ندير فيه بطبيعه الحال الخميره الكيماويه، ما غاديش ندير الخميره الاخرى. انا فضلت انني ندير كاس السميده وكاس ديال الدقيق الابيض. بامكانكم ديروا كيسان بجوج السميده ولا بجوج ديال الدقيق الابيض. انا بارفوا كنديرو حتى بالزرع المهم غير يكون المقادير مضبوطه. درت ساشي ديال الخميره ديال الحلوه، واحد القطرات، واحد المعلقه ديال الخل. باش علاش الخل البنات؟ الخل كيخلي المخبوزات تجي خفيفه، ما كتقلش علينا، ما كتجيش ثقيله في الهضم. صافي مباشره غير كنخدمو، كندير المقله تسخن، غير نتاكد ان الكويرات ما بقاوش، وكنبدا نطيب. صافي باش تجيني الوجه ديالها مقاد كندير هذا الشكل هذا. عفوا البنات رانا نسيت ما درتش واحد جوج معالق ديال زيت نباتي، ولكن واخا نسيت الزيت ما جاش خايب. شوفوا كيفاش جا خفيف وجا غزال. انا غير نسيته، ماشي زعما انا تعمدت انني ما نديروش، ولكن ما ضرش. الا بغيتو ما ديروهش على هذا الحساب ما ديروش. صافي دهنته بالشوكولا ديال الدهن، وغادي ندير البانكيك البنات بالشوكولا والبنان والموز كيجي روعه. كما شفتوا وزعت قطع ديال الموز، وغادي نرجع نسد عليها بقطعه اخرى. الا كنتو غديروا بحالي هكا قطعه فوق قطعه ديال البانكيك ما ديروهش غليظ بزاف. انا يعني فضلت انني نقدمه بهذا الشكل. نتوما بامكانكم ديروه غير هكا، دهنوه وديروا البنان فوق منه وتخليوه غير واحد وحيدات هكا، يعني التقديم ولا التزيين ولا هكا كيبقى اختياري. الوصفه خصها تكون ناجحه. جا غزال البنات وجا خفيف، سيرتو انني كما شفتوا درت السميده والدقيق الابيض. انا كنحاول دائما نقص من الدقيق الابيض 100%. صافي غنكمل بهذا الشكل، وهذا هو الشكل النهائي. غنعاود نزيدوا الخطوط ديال الشوكولا من الفوق. خدمت في الاول ما خدمتش الصلصه، يعني في الاول دهنت غير بالشكلاط لان كان سخون يعني ساعدني، وزدت هنا واحد شويه ديال الحليب باش غنزينو من الفوق. اش غنقول لكم البنات، كنتمنى تجربوه هذا ساهل، ما نقولكمش ينجح لكم لان ما فيهش شي تقنيه نهائيا، وسريع سريع بزاف. يعني حتى الا ما كانش عندك الوقت انك تحضري شي حاجه للمائده ديال العيد، هذا كيبقى واحد الاقتراح حتى للصباح كاع وتوجديه.
كما كنقول لكم دائما مع المطبخ البسيط، اختاري بلا ما تحتاري. زدت شويه ديال الكاوكاو ولا اي نوع د المكسرات عندكم، واللي شاط لي من صلصه الشوكولا قدمته معاه. وبالف الف صحه وعافيه المتتبعيه الاوفياء، وعواشركم مبروكه وتعيدوا بالصحه والسلامه، وانتظروني في المزيد.